السلام عليكم خوتي العزاز، كي بقيتو مزيانين؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ كي دايرين وليداتكم؟ كي بقيتو مع هاد الحرارة والصهد؟ اش كتعاودوا؟ نتمنى هاد الفيديو اليوم اخوتي العزاز يلقاكم على خير وبخير وفي صحة جيدة وفي احسن الاحوال ان شاء الله يا ربي. اليوم جيتكم اخوتي العزاز بفيديو جديد، روتين جديد. راكم عارفين اخوتي العزاز كنت مسافرة، بقى غير ادريس هنا وليداتو بجوج. الله اخوتي العزاز مني جيت لقيت واحد البلاكار ما نقول لكمش كي داير. راكم عارفين الراجل ما عنده غرض اخوتي العزاز، ماشي بحال المراة والله القسم. كيجبدوا الحوايج ويرونو وكمس هادي وحشيها وكمس هادي وجبدها. لقيت واحد البلاكار ما نقول لكمش اخوتي العزاز. ايوا هاد النهار قررت ان شاء الله يا ربي الحبيب نجبد ديك الحويجات ونعزلهم، اللي صالحه غنخليها واللي ما صالحاش نحيدها. والله اخوتي العزاز الا خنشه اللي جمعت ديال الحوايج ديال الدراري. علاش كتغوت علاش؟ والله القسم اخوتي العزاز الا خنشه اللي جمعت. ايوا هنا راني كنطوي هاد الحويجات معاك، كنشاركهم معاكم. الحماق الحماق الحميمة الكبيده. وانا اخوتي العزاز هاد ليزار كنت جبت التكاربون واحد العام، رسمت به السلمى، رسمت لها به واحد القميص وخبعته. ما صحابنيش اخوتي العزاز غادي يطلق، والله ما صحابني غيطلق. ساعة شوف اخوتي العزاز طلق لي في ليزار، ضيعوا لي الصراحة الله. راني غير ساليت بطويان الحوايج اخوتي العزاز، ديتو حكيت له الصابونه، راه باقي مرقد في الصابون حتى الصباح ان شاء الله يا ربي. وعاد نحكو ونشوف اخوتي العزاز واش غيتحيد ولا ما غيتحيدش. ايوا هنا اخوتي العزاز جبت واحد الجليليبه كانت عندي قديمة اخوتي العزاز، خفيفة على حساب الصيف، هي راه كتكمش عندها اخوتي العزاز ديك السفيفه صدقات ما مزياناش، كتكمش غير كتصبن تحشى في الماء كتكمش، خصها ضروري من الحداد اخوتي. ودابا ان شاء الله يا ربي الحبيب دابا نعطيها للدريس يديها للمصبانه يحددها، ونبقى نخرج بها اخوتي العزاز في هذا الصيف. غير هكا الا خرجت هكا شي خريجة خفيفة تسخرت هكا ولا نقضي شي مصلحة صغيرة، غير زعما غير هنا قريبه ماشي تسخر ولا سكت. ما تغوتش. ايوا انا خياتي الحباب ديالي العزاز كنوريكم ديك القميص، سكوت، كنوريكم ديك القميصات دعاله اخوتي العزاز. بصراحة الله كنت غنصدقهم وليت قلت خليهم ان شاء الله يا ربي الحبيب منين ندير الطهارة الايمن ان شاء الله يا ربي الحبيب. الله يجعل ربي الحبيب يرزقنا شي رزيق باش نكون معاه ديك الساعة اخوتي، نخليهم نبدل فيهم، ما غتكون الصهد والحرارة. والوليدات الصغار راكم عارفين اخوتي العزاز كيوسخوا الحويجات ديغيا هكاك، هذاك الشيء علاش قلت خليهم يبدل فيهم. ايه واش غدير اخوتي العزاز، هادشي اللي كاين. وسمحوا لي اخوتي العزاز الله يجعل ربي يسهل عليكم، راه الفيديو جا شوية ناقص ديال الضو حيت صورت في البيت، والبيت عندي اخوتي العزاز واحد البوله شوية ناقصه، عاد كنقول ان شاء الله يا ربي الحبيب نحيدها وندير وحده مجهده. اسمحوا لي اخوتي العزاز على هذا الفيديو، الله يسهل عليكم، راه جاي فيه الضو شوية ناقص. ايوا هذا ما كان اخوتي العزاز، انا اللي درتها كنشاركها مع خوتي، ونتمنىكم اخوتي العزاز تقبلوا عليا وتقبلوا على الغوات ديال سي ايمن. انا كنسجل معكم اخوتي العزاز، هو جالس كيغوت خانز. والله يجعل ربي يفرح قلبكم اخوتي العزاز، واللي وقف معايا واللي تابعني ودار لي j'aime وخلى لي ديك التعاليق اللي كيفرحوني، والله اخوتي العزاز الا كنفرح من الجدر ديال قلبي. كنطلب الله اخوتي العزاز يفرح قلبكم داكشي اللي كتمناو، ويرزقكم داكشي اللي كتمناو، ويخلي لكم وليداتكم ويفتح عليكم بيبان ديال الخير. هنا اخوتي العزاز كنوريكم داك القميص راني ديال الجوهرة، كنت خيطته بالرانده، كنت صوبته في السبوع ديال ايمن اخوتي العزاز مني ولد، دوزت به السبيع. شي مرة ان شاء الله يا ربي ونشارك معكم الشكل ديالو كي داير. اتوت اتوت بابا. ايوا هذا ما كان اخوتي العزاز، الله يجعل ربي يسهل عليكم حتى نتوما. واللي ما تابعنيش حتى هو الله يكثر خير والله يخلف عليه. انا ماشي اللي تابعني غندعي معاه بالخير واللي ما تابعنيش غندعي معاه بالشر، لا اخوتي العزاز كندعي بالخير مع اي واحد. اللي تابعني الله يكثر خيره ويخلف عليه، واللي ما تابعنيش الله يهديه والله يجعل ربي يحنن قلبو عليا. هادشي ما كاين اخوتي العزاز. عاونوا اختكم اخوتي العزاز، انا راني محتاجه، وتا انا غير درويشه تحت سيدي ربي الحبيب، ودرويشه مع اي واحد اخوتي العزاز، ماشي شي وحده زعما اللي قبيحة ولا كنسمح في حقي والله القسم اخوتي العزاز. الله يجعل ربي يسهل عليكم ويفرح قلبكم الا ما تابعونا اخوتي العزاز، الله يجعل ربي يفتح عليكم باب الخير ويفرح قلبكم داكشي اللي كتمناو اخوتي. انا ايمن راه جاي حدايا، شوفوا هانتوما كيجمع. والله اخوتي بعد شي مرات كيبقى يجمع معايا، كيبقى يهضر ما كنعرفوش شنو كيقول، واخا كيقول زعما الام هي اللي كتفهم وليداتها، بعد شي خطرات كنفهمو كنطيحلو فيها هي هذيك، بعد شي خطرات كيبقى يجمع معايا كيبقى يبشغط ما كنعرفوش شنو كيقول بصفة نهائية والله القسم اخوتي العزاز. هذا القميص ديال سلمى اخوتي العزاز باش دوز لها 27 هذا العام، دوزت به عام الاول ودوزت به حتى هذا العام اخوتي، حيت درتو لها اصلا وافي، راكم عارفين الله يحسن العوان الجميع، يعني كل ساعة خصك عام كل عام خصك ديري لبسه، كل عام ما كطيحش بسهل. هذا والله القسم الا وقع طاح عليا بشي 5000 ولا 6000 ما بين الثوب والخياطه، بالحق ماشي غير الثوب زعما ولا لا، الثوب والخياطه وفيه كل شيء، شي 5000 ولا 6000 والله ما عقلت. المهم غير في هذا الثمن زعما ماشي كثار ولا اقل. وعاد نبات اخوتي العزيز والله الا كنت صوبتو لها غير انا رشمته ونبتو لها من الكميمات واحد شوية هكا في الصدر، ندير داكشي خفيف على حسب السن ديالها اخوتي وصافي. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي العزاز. هنا راني كنطوي معكم اخوتي العزاز حتى عيطوا لي الضياف قالوا لي واش غتكوني في العشية ما غاتمشي حتى بلاصة، قلت لهم راني غنكون صافي، بغيتو تجيو مرحبا بكم. والله اخوتي العزاز وما عاجنا ما والو، صبحت لي الخبز من البارح، ايوا بقيت كنخمم شنو غادي ندير، شنو غنصوب، شنو، وليت نتصوبت غير واحد الطبسيل د بغرير. والله القسم اخوتي العزاز الا هو اللي فكني في الصراحة الله. بغرير راكم عارفين ما كيحتاجش المقادير بزاف، ما كيطيحش غالي، وفي نفس الوقت ساهل دغيا دغيا كيوجد. ايوا داكشي اللي كاين اخوتي العزاز. هذاك القميص اخوتي كان كيمشي مع هاد السلهام وهاد الجيلي من الفوق اخوتي العزاز، الجيلي د المبره، وداك اليدين ديالو ديال مسلم التبرقيوق، كنت خديتهم لها واجدين. اي بالحق داك الحجيرات اخوتي العزاز وداك العقيق اللي فيه انا كنت خديته، ديتو لعند مول العقيق، ديتو الثوب لعند مول العقيق باش رومت عليه اللوينات وصوبتو لها الراس اخوتي العزاز، نبت لها ديك الحجرات وداك ديك العقيقات، عطا منظر حسن من اللي ما كان فيه لا عقيق لا حتى شي حاجة. راكم عارفين ديك العقيق كيبقى هكا كيلمع، وهذا كتجي قضية زوينة حسن من بلاش. ماما ما ديرالوش les couches، درتولو حطو وجهها. دابا خوتي العزاز كما قلت لكم قبيلة راهم جاو عندي الضياف على غفلة، وانا ما عاجناش اخوتي العزاز، والله ما عجنت، بقات لي الخبز من البارح. ملي كنبقى نعجن اخوتي كتبقى لي كل نهار الخبز بارد، كل نهار الخبز بارد، ما كيبغيوش ياكلوه. وراكم عارفين اخوتي العزاز الدعم ما كاين الانسان لاش هدايا، خصنا نحاولوا شوية ما نضيعوش النعمة ديال الله. ودابا راني نتا اخوتي العزاز غندير غير شوية ديال البغرير، نطلب الله يطلع زوين اخوتي وما يحشمنيش مع الضياف. درت اخوتي العزاز السميده هنا، ندير الفورس، وتابعوا مع اختكم اخوتي العزاز تنطيب بغرير ديالي ان شاء الله، ونشارككم مع اخوتي. ايوا اخوتي العزاز انا كنشحر بريريد ديال اتاي، ويا سمحوا لي اخوتي العزاز الله يجعل ربي يسهل عليكم. الضياف اللي جاو عندي ما كيبانوش اخوتي العزاز، وراكم عارفين اخوتي العزاز ما يمكنناش نفرضوا شي حاجة على شي واحد، اللي بغى بخاطره الله يخلف عليه، واللي ما بغاش الله يخلف عليه، راكم عارفين اخوتي العزاز اللي كاين. ودابا انا شحرت البريري ديالي داتاي اخوتي العزاز، والنعناع وداكشي جاي مشحر واعر اخوتي، غير ريحه النعناع كتشهي. والطبيله اخوتي العزاز ديالي هي هادي. المهم اللي كتب الله اخوتي العزاز، ماشي برانيين عليا غير خالتي وبنياتها اخوتي العزاز، ونتمنى انهم يقبلوا عليا اخوتي العزاز، ويقبلوا على طبيعتي وعلى كاسكروت ديالي. ونتمنى الفيديو اليوم اخوتي العزاز يكون خفيف ظريف على قلبكم ويعجبكم ان شاء الله.